أمك رضاها غير، ولا قلت لك أمك يكفيك يا أخي تحت رجلينا. معايش بنات يا حبيب. كان نفسك تخلفي بنت؟ ربنا ما ادانيش يا روح. البنت احلى من الولد. ليه طيب؟ الواد من الطباخ تشتغل وما يقدرش يحكم على مراته. دور رضاها كان محتاج للراحة، يلي تحبك حب ما يلحقه منا، يلي تحبك حب ما يلحقه منا. يا صاحبي الغالي لا ضاقت الدنيا، خذ رأي منه جرب الهم والونه.